هذاك هو الصح، كي جبتو نفرحوا لميمه و ça fait plaisir، ولا غير ça fait plaisir. وضيقت لي كيما جابوا صحابي منا، كاين بزاف ما جابوش، ندور معاهم في الحومه تضيق، تقول ما تكملش الفرحة بلا بيها، لازم يجيبوا هما باش نفرحوا كاع كيف كيف. ونقول لهم فرصة اخيرة في العام اللي فات، العام الجاي ان شاء الله يجيبوا باش يباصي مليح العام الجاي، باش يجيبوا entière ان شاء الله بمعدل شباب العام الجاي، وان شاء الله يطلعوا كاع.